سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب القرآن خلق الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقول الله عز وجل إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. وبالسند المتصل قال الإمام البخاري حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع عن يقول سمعت